السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. اليوم جبت لكم فيديو جديد اللي هو عبارة عن بطبوط يعني معمر، كيجي من اروع ما يكون وكيجي لذيذ في الصراحة، بمكونات اللي هي بسيطة وموجودة في كل دار. كما لاحظتوا في الصورة البطبوط كيجي مفشش البنات وكيجي لذيذ لذيذ لواحد الدرجة ما تصوروش، وبالمقادير اللي هي موجودة في كل بيت. هنايا غادي ناخذوا الكاسرونه ديالنا كما كتلاحظوا، غادي نديروا فيها شوية ديال الزيت. انا درت الزيت الرومية، اللي عنده البلدية او لا يديرهم بجوج، يعني اللي بغيتو. وهنايا غادي ناخذوا جوج بصلات كبار غادي نشلطوهم صافي، وغادي نديروهم في الزيت ديالنا، ومن بعد غادي نشحروهم كما كتشوفوا في لا فيديو. غادي نشحروهم مزيان حتى تبان لكم البصله ديالنا تشحرات وبدا اللون ديالها كيتغير واحد شوية كما كتشوفوا في لا فيديو. ها نتوما كنحركوها مزيان حتى كتبان كما شفتوا، ها هي كتجي بحال هكا، كتجي مشحره مزيان. غادي ناخذوا الفلفله ديالنا، شحال ما بغيتو د الفلفله على حسب الكمية اللي غادي ديروا. انا هنايا درت جوج فلفلات كبار وطحنتهم في الهاشوار او لا قطعوهم اللي بغيتو. ايوا صافي، وغادي نضيفها على البصله ديالنا. وهنايا غادي نحركوها واحد شوية. وهنايا غادي ناخذوا التوابل اللي كتشوفوا في لا فيديو، التحميره، الخرقوم، البزار، شوية ديال السكنجبير، شوية ديال الملحة، شوية ديال الكمون صافي. وغادي نحطوا كلشي صافي، وغادي نبقاو نحركوها حتى يندمج لينا الخليط ديالنا كما كتشوفوا. من بعد عندنا هنايا جوج قرعات خضرين غادي نضيفوهم فوق الخليط ديالنا، وغادي نحركو كذلك، حتى كل مكون كديروه كتحركوه حتى كيدخل مع بعضياتو، حتى كيندمجوا المكونات مع بعضياتهم. وهنايا خديت جوج خيزوات كما كتشوفوا في لا فيديو، حكيتهم وضفتهم على سميتو ديالنا، على الخليط ديالنا، وكنحركو عاوتاني كما كتشوفوا في لا فيديو. هاد المقادير هادو راه كاينين في اي دار، خيزو، الكورجيت، الفلفله راه موجودين. والحمد لله هاد العام راه الفلفله راه ما فيتاش 160، عندنا هنايا في الرباط 160 صافي. هنايا ها هما من بعد ما تشحرات لينا مزيان، ما كنديروهاش تطيب مزيان، طيب غير شوية، تشحر لينا مزيان، تشحر لينا ديك الخضيره وطلع معاها، ديك بحال الا قلتي ديك التفويره ديالها طلع صافي. كناخذوا هنايا الزيتون البنات، الزيتون كنأكد عليكم انه خصو يتطحن، طحنوه في الهاشواغ، واللي ما عندوش الهاشواغ يقردو مزيان. وكنضيفوه على الخليط ديالنا. ها نتوما من بعد ما طاب لينا الخليط ديالنا كنضيفو عليه الزيتون. هنايا في واحد المول اولا الفول غادي ناخدو الخميره، ملعقة كبيرة ديال الخميره، وغادي نضيفو عليها الملحة، شوية ديال الملحة. هذا دابا كنعجنو البطبوط. عندنا معلقه د الخميره، شوية ديال الملحة، وغادي نضيفو نصف ملعقة صغيرة ديال سنيده، وغادي نضيفو عليهم كاس د الماء د العنبه، وغادي نخلطو كلشي كما كتشوفوا حتى كتذوب لينا الخميره ديالنا وكتذوب لينا ديك سنيده كما كتشوفوا في لا فيديو، راه كلشي واضح وباين. غادي نضيفو عليه كاس ديال الفورص صافي، وغادي نحركو سميتو ديالنا مزيان، وغادي نخليوه يخمر حتى تطلع معاه ديك الخميره. ايوا صافي، وعاد غادي نضيفو الدقيق اللي باقي لينا. ها نتوما كما كتشوفوا في لا فيديو، ضروري تحركوه مزيان حتى يتداروا لكم، يذوبوا لكم دوك الكويرات. وهنايا الخليط ديالنا من بعد ما خمر، ها نتوما كتشوفوه ضاع في الحجم ديالو، شفتوا؟ خديتو كنحركو باش نخرج منه داك الهواء اللي فيه. وغادي نضيف له هنايا كاس ديال السميده وغادي نحرك، راه ماشي غير غادي نضيفو كاس ديال السميده، وغادي نضيفو جوج جبانيات ديال الفورص، وانتم على حسب الكمية اللي بغيتي ديروا. راه هاد العجينة هادي راه اي واحد كيعرف يعجنها، غير هي كنضيفو واحد الاضافة اللي كتخليها لينا رطيطبه. البنات غادي نقولها لكم في الاخر. كما كتقولوا كنعجنو كما كنعجنو اي بطبوط. هنايا انا درت غير كاس واحد ديال الاخر ديال سبيسيال، والما باقي درت الفورص. صافي كنضيفوا الماء ديالنا وكنعجنوا، يعني راه اي واحد كيعرف يعجن الصراحة. ايوا صافي هنايا غادي نجمعوا العجينة ديالنا كما كتلاحظوا، يعني العجينة كتجي رخيفة وكتلصق في اليد. وهنايا غادي نضيفوا ليها ها نتوما كما كتلاحظوا الزيت. في الاخر ملي نعجنوا العجينة ديالنا غادي ندخلوا مع هذيك الزيت، نضيفوا ليها واحد الملعقه كبيرة ديال الزيت صافي، وغادي ندخلوها فيها وغادي مجرد غادي نمشيو نكوروها، يعني ما غاديش نخليوها تخمر عاوتاني. ها نتوما صافي وغادي نخدموها مزيان البنات كما كتشوفوا حتى تدخل مع هذيك الزيت مزيان. والعجينه هنايا كتلصق في اليد، ضروري تكون البنات كتلصق في اليد باش البطبوط ديالكم يجي مفشش، كيجي مفشش من الداخل الصراحة. صافي هنايا درنا الزيت، وهنايا غادي نمشي ناخذ يعني القصعه، يعني عندي واحد القصعه كبيرة ديال خالتي الله يرحمها في هذا النهار هذا. القصعه غادي نعجنها مزيان كما كتشوفوا، غادي نخدمها غير واحد 5 دقائق، يعني نخدموها واحد 5 دقائق كما كتشوفوا كترطاب البنات. شفتوا كي كتجي، يعني راه كتجي رائعة وكتجي رطبه. صافي من تما كنديروا يعني الكويرات ديالنا، يعني كل واحد والحجم. انا غادي نديرهم كبارين شوية وانتم تحكموا في الحجم اللي بغيتو ديروهم صغار، بغيتو ديروهم كبار، يعني اللي بغيتو كما كتشوفوا. صافي شفتوا العجينة البنات راه كتلصق واحد شوية في اليد، ولكن معليش. يعني غادي هنايا كل كويره كنحطها هكا في واحد البلاطو، داك البلاطو ندهنوه بشوية ديال الزيت، بشوية البنات، يعني ماشي الزيت بزاف باش ما تلصقش لينا فيه. غادي ندهنوه بشوية ديال الزيت وكنحطو فيه الكويرات ديالنا، يعني حتى نكملوهم كاملين كما كتشوفوا في la vidéo. يعني غادي نحطوهم في سميتو في واحد البلاطو كما كتشوفوا. هنا خرجت ليا 7 د الكويرات، يعني نتوما شحال ما بغيتو. صافي تلقائيا غادي نخبيوهم واحد شوية، يعني ما كاملاش 5 دقائق، ماشي يخمروا، نخليوهم غير شوية، غير يرتاحوا شوية. هنايا كنخدمهم، غادي تاخذوا يعني فاش ما غادي تقرصوا. هنايا البنات كنقرصوا غير الجناب كنقرصوا الجناب، الوسط كنخليوه غليظ. في داك الوسط اللي خليناه غليظ هو فاش غادي نديرو ديك الحشوه، وغادي نحاولوا نجمعوها من الجناب ونسدوها مزيان البنات باش ما تحلش لينا كما كتشوفوا في la vidéo. غادي نحاولوا اننا نسدوها مزيان بحال هكا صافي، ونقلبوها ونحطوها في شي، نرجعوها للبلاطو اللي كانت فيه، يعني بالترتيب البنات، وعقلوا عليها باش اللي سبقتوا بها هي اللي غادي تسبقوا بها في الطياب، حيت ما كيخمروا ما حتى حاجة. صافي هنايا عاوتاني كناخذ وحده كما كتشوفوا، عاوتاني غادي نضربها في الجناب ديالها، يعني راه كلشي واضح في la vidéo. غادي نضربوها غير في الجنيبات ديالها كما كتشوفوا، كنخليو الوسط ما كنعفطوش عليه باش ما تخرجش لينا البنات الحشوه، ديك الحشوه اللي درنا لداخل باش ما تخرجش لينا ملي كنقرصوها. ها نتوما يعني لهذا الشكل هذا وكنديروا، وانتم كتحكموا في الحجم اللي بغيتو. انا هادو بغيتهم شوية يكونوا كبار. ايوا صافي كما كتشوفوا يعني كنجمعوهم. عرفت البنات كي كيجي هاد البطبوط كيجي يا سلام، كيجي روعه البنات والله، كيجي غزال ما شاء الله ومفشش، كيجي فن. هانتوما يعني هكا غادي نمشيو، غادي ناخذ عاوتاني واحدة اخرى كما كتشوفوا في la vidéo. صافي وغادي نديروا ليهم بحال هكا، يعني حتى نكملوهم كاملين وعاد نبداو في الطياب ديالهم. راه كيجي اكثر من رائع، كيجي واعر البنات، جربوه وردوا عليا الخبر. صافي هنايا غادي نمشي للطياب. هنايا درت واحد الطفال ودرت ديك المقله الثقيلة بجوج حيت قرب المغرب، يعني خصني نسربي، يعني كنطيب جوج بخطره واحدة. هنايا كناخد سميتو ديالي، كندهنوها بشوية ديال الزيت وكنرشها بشوية ديال الدقيق ديال spécial، حيت البنات كما قلت لكم راه كتلصق كما شفتوا. صافي هنايا كنقرص الخبزة ديالي، شفتوا كي كتجي، عرفتي راه كتجي bombe يا البنات، كتجي واعرة الصراحة. شتي كي كتبومبا باش تعرفوا بلي ان العجينة راه ناجحة. شفتوا يعني راه كتبومبا العجينة ديالها، عرفتي راه كيجي فن بحال البطبوط العادي، غير هذا كيكون عامر. اللي بغات تدهنو بالاخر، اللي ما بغاش دير الدقيق بلا ما ديروش، يعني دير غير شوية الزيت وتقرصهم وديرهم. انا درت العكس، هنايا خديت الطاوه ديال سميتو ديالي عفوا، كندهنهم بشوية ديال الزيت وكنحطهم. ديك الزيت كتعطيهم واحد شوية ديال الحموريه، يعني كيتحمروا كما كتشوفوا هنايا. صافي وكنعاود نقرصها شوية باش ما تجينيش غليظة. صافي وكنخليوهم. ها نتوما البنات شوفوا كي كتجي، عرفتي ملي كيطيبوا راه كيتنفخوا، كيتحلوا من الوسط، كيتنفخوا، كيجيو اكثر من رائعين. هنايا راه خدمت جوج، درت الطيفال ودرت المقله الثقيلة على اساس باش نصربي دغيا. هنايا غادي نعاودو واحدة اخرى عاوتاني كما كتشوفوا. صافي هنايا كندير انا هنايا كنفضل ان ندير spécial الصراحة، حيت العجينة الا كانت رقيقه راه كيتحلوا، يعني من الاحسن ديروا الدقيق، من الاحسن ديروا spécial. ديروا نتوما spécial هنايا، وفي المقله ديروا شوية الزيت، غير هكا رشيشه ديال الزيت باش كيتحمروا كيجيو زوينين. هانتوما كما كتشوفوا، شفتوا كي كتنفخ البنات، كيجي شتي كتجي منفوخه. هانتوما شفتوا انا كنعفطوا عليها باش نحيدوا فيها داك الهواء باش تحمر. ايوا هذا هو الشكل النهائي ديالها. شفتوا كي كيجي البنات، كيجي محمر وكيجي غزال في الصراحة وبنين البنات، وكيستحق انكم تجربوه. يلا شكرا، الى اللقاء، مع السلامة في فيديو.